أدوية السعال ونزلات البرد ليست فعالة. خبر صادم لملايين الأمريكيين الذين تناولوها على مدار سنوات ماضية بدون وصفة طبية وعبر شرائها مباشرة من الصيدليات للتخفيف من أعراض الإنفلونزا وتقليل حدتها. ما وجدناه في هذه الدراسات أن أدوية البرد والسعال التي يتم تناولها عبر الفم ليست فعالة، وهذا لأنه يتم امتصاص المادة الأبرز فيها من قبل الجسم بشكل مختلف من شخص لآخر، فهناك من يحصل على 1% من القيمة الدوائية وهناك من يحصل على 38%. هذا الكشف الطبي أتى عبر لجنة تابعة لإدارة الغذاء والدواء الأمريكية أكدت عدم فعالية عنصر طبي يدعى فينيلافرين كان يستخدم على نطاق واسع في أدوية البرد، وهو ما قد يتسبب بخسائر مالية كبيرة للشركات الطبية المصنعة إن تم سحب هذه الأدوية من الأسواق. نحن نتحدث عن كمية كبيرة من المال، على أقل تقدير مئات الملايين من الدولارات تنفق كل عام على أدوية لا جدوى منها لمعالجة أعراض البرد، وستكون الأمور فوضوية نوعا ما، لأن الأمريكيين سيشعرون أنهم أنفقوا أموالهم كثيرا وفي الوقت نفسه لا يزالون يحتاجون إلى دواء يخفف عنهم أعراض أمراض الشتاء المعتادة. يشار إلى أن وكالة الدواء والغذاء الأمريكية عادة ما تلتزم بتوصيات فريق الخبراء الخاص بها، ولكن ذلك يبقى اختياريا لها. الأمريكيون الذين يستعدون لموسم الشتاء وما قد يرافقه من أمراض يجدون أنفسهم اليوم أمام حقيقة علمية جديدة تحتم عليهم اتخاذ قرارات طبية مختلفة تبعا لما كشفته الأبحاث التي أجريت على مدار سنوات. مجدي يازجي، سكاي نيوز عربية، واشنطن.